يعني مثلا احنا عندنا في الجامعة في مادة كاملة اسمها Transforming Ideas to Innovation. حلو قوي. المادة دي هي حرفيا FLL. ازاي نعمل business model canvas، يعني ايه SWOT analysis، ازاي نعمل presentation، ازاي نستخدم الريفرس انجينيرنج. احلى مادة في الدنيا. طبعا. ومش محتاجة اي حاجة خلاص، يعني انا مش محتاجة حتى اذاكرها، انا بمارسها بقالي 7 سنين. النهارده معانا ضيفه جميله، خلونا نرحب بيها. نور، ازيك؟ الحمد لله. انت فين؟ نور، عرفيني بنفسك. انا نور، عندي 18 سنة، لسه ما تمتش 19. في كليه انا في هندسة. سنه كام؟ اولى هندسه. جامعه هندسة. ايه؟ جامعة مصر المعلوماتية. جميل. ابتديتي امتى بقى تدرسي التكنولوجيا؟ ابتديت في 2019، كنت 11 او 12 سنة 11 كده. سنه 12 سنه. شايفه 11 سنه ده انت ابتديتي بدري ولا ابتديتي متاخر؟ انا ابتديت متأخر جدا. بجد؟ متأخر جدا. كان المفروض ابدأ من بدري اكتر، يعني انا شايفة ان مريم اختي بدأت في سن احسن شوية، بدأت وهي 6-7 سنين. انا كان بالنسبة لي ابدر برضو يبقى احلى، بس يعني اكيد ما كانش 11، يعني في شوط كبير كان المفروض اخده بس ما لحقتش. بس لا يعني لحقنا شويه. شوية. ايه الرحله بتاعتك دي؟ درست فيها حاجات ودخلت فيها مسابقات وسافرتي في معسكرات بره مصر وكده. كلميني باختصار كده عن المشوار بتاعك. هي ال6 سنين او 7 سنين اللي فاتوا دولت كانوا بالنسبة لي سيلف اكسبلوريشن. انا بشوف انا عايزة اعمل ايه في حياتي، انا ايه نقط قوتي، ايه نقط ضعفي، شغفي فين اكتر. والحقيقة انا حققت كل النقط دولت. انا كان بالنسبة لي في ناس في صحابي كانوا مثلا مش عارفين في تانية ثانوي مثلا هنخش علم علوم ولا علم رياضة. انا كنت عارفة ان انا عايزة اخش علم رياضة، عايزة اخش هندسة، عايزة اخش انهي جامعة او يعني انهي جامعتين مثلا، عايزة اخش تخصص ايه، والتخصص اللي جوه التخصص بتاع الماجستير. وفي الاخر هشتغل كان في رود ماب، رسمت خريطه الطريق لحياتك بالظبط. كويس. وده بعد ما ابتديتي دراسه مش كده؟ جميل. بعد ما عرفت ان احنا بنشتغل ازاي، بقى في طريقه systematic thinking انا عارفه اوصل بيها للنتيجه، فعرفت اقرر انا عايزه ايه. طب ايه اللي اتضاف في حياتك؟ ايه اللي اتغير في شخصيتك بقى في الفتره دي؟ ممكن الصبر. انا عمري ما كنت شخص صبور عامه. بس الروبوتس لما بتيجي تتعامل معاها دايما في ايرورز كتيره، ولازم يكون عندك عزيمه ان احنا هنقعد، ده روبوت هو مش قاصدها، ولازم نقعد نعيد لحد ما يشتغل. فالصبر. انا دايما شخص منفتح، بس ما كنتش بجرب حاجات كتير، كنت دايما بقعد في الكومفورت زون بتاعي. بس بعد ما دخلت في مجال المسابقات وستام والروبوتكس وكده، لا هو انت لازم تخش في كل حاجه. طب بقى المشاكل اللي كانت بتقابلك دي كانت بتخليك تزهقي من الموضوع ده وعايزه تشوفي حاجه تانية تتسلي فيها؟ لا برجع لها تاني. هي علاقه صعبه جدا، بس الروبوت يبوظ ونرجع نقول لا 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 احنا هنروح ناكل ونرجع تاني والدنيا تبقى زي الفل، والدنيا تبقى زي الفل، ونرجع نقول المسابقه الجايه لا صعبه مش هنخش. وبعدين مع اول يوم مين داخل يا جماعه؟ انا اهو. وبنخش والحياه بتبقى حلوه، كلنا مبسوطين. دلوقتي انت اشتغلتي بروجرامينج وديزاين وريسيرش. ايه اكتر حاجه حبيتيها؟ البروجرامينج. تكتبي كام لغه برمجه؟ انا شغاله على البلوكس العاديه بتاعت سكراتش، وفي جافا وفي بايثون، ودلوقتي عشان الجامعه في سي. حلو. ايه بقى اللي فرق معاكي لما دخلتي الجامعه من الحاجات اللي انت درستيها؟ يعني انت او حد تاني ما درس ده وانتوا الاثنين دخلتوا الجامعه، نفس الجامعه ونفس التخصص، ايه الفرق؟ انا عارفه افكر ازاي. انا بالنسبه لي مشكلتي في السي مثلا هي مش في انا هكود ازاي، انا مشكلتي السنتكس. قول لي السنتكس، الكود جاهز خلاص. في ناس تانية هي مش عارفه لسه هتفكر ازاي، مش عارفه تعمل اللوجيك تبداه منين، هنحط ايه في اللوب، هم مش عارفين كونسبت نفسه. الكونسبت بالظبط هم مش عارفينه. مثلا في ناس خدنا مثلا السويتش، هم مش السويتش اللي هو ده، السويتش الكنترولز، فهم مش عارفين. هم بالنسبه لهم سويتش اكتب السنتكس وبتاع والكود خلص. انا بالنسبه لي لا، انا شايفه الابلكيشن بتاعه، ان انا هرجع الاكاديمي يا جماعه احنا هنعمل كذا كذا في الروبوت، انا اكتشفت حاجه جديده. فانا عارفه اطبق اللي احنا بنعمله، هم شايفينه من بره اللي هو كود ويلا عندنا ميد ترم وهنخلص. طريقه التعليم اللي انت اخدتيها وانت في المسابقات او في الكورسات العاديه او كده، دي شايفه ان هي دي الطريقه اللي احنا المفروض نعلم بيها الطلاب في المدارس او في الجامعات؟ اكيد، لان هي في الاخر بتفرق لما الطالب ده بيكبر وبيعدي من مرحله ان انا في مدرسه وكل حاجه ليميتد شويه للجامعه ان انت ريسيرشر. يعني مثلا احنا عندنا في الجامعه في ماده كامله اسمها Transforming Ideas to Innovation. حلو قوي. الماده دي هي حرفيا FLL. ازاي نعمل بزنس موديل كانفاس، يعني ايه SWOT analysis، ازاي نعمل presentation، ازاي نستخدم الريفرس انجينيرنج
كل الحاجات اللي اوريدي بنستخدمها في FLL من ناحيه ازاي نستخدم الانجينيرنج بروسيس وازاي نطلع حلول ونقدمها. فهي بتفرق جدا. يعني في طلبه معايا شايفين ان الماده دي رخمه جدا وصعبه جدا، يا اما ماده في حياه اي احلى حد. ماده في الدنيا طبعا. ومش محتاجه اي حاجه خلاص. يعني انا مش محتاجه حتى اذاكرها، انا بمارسها بقالي 7 سنين. بمناسبه الانجينيرنج بروسيس مم. اللي ممكن نستخدمه في حياتنا، مم. هل ده مرتبط بس بأي حاجة بنتعلمها أو بنعملها برزنتيشن أو بروجكت بنشتغل فيه، ولا ممكن ده يكون أسلوب حياة؟ لا هو اسلوب حياه. هو مش ممكن، هو اكيد هو اسلوب حياه فعلا. إزاي؟ فلنفترض مثلا ان انا وصاحبتي عايزين ننزل نخرج حلو. ومش عارفين نختار المكان. يعني لازم هنحدد مثلا لو احنا عندنا مكان في الاول وماما رفضته، فلازم تشوف هو اترفض ليه. ممكن يكون المكان مش مناسب علشان الوقت متاخر او الناس اللي فيه مش احسن حاجه مثلا. فانت عندك الاول مشكله وبعدين نبدا نشوف حلول. هل هننزل بدري؟ هل هنشوف حته تانية؟ نحاول نقنع ماما. فحاجات سهله جدا بس ممكن فيها طيب تشرحي للناس يعني إيه engineering process؟ engineering design process. دي strategic thinking بتاع المهندسين او بتاع الريسيرشرز. احنا ازاي نحل المشكله لحد ما نوصل لحل ونطور على الحل. طبعا التطوير ما بيخلصش، بس يعني هي لوب. تمام. ايوه، بس هي الفكره ان احنا ازاي يكون عندنا خطوات تمام. نوصل بيها لنتيجه، احسن نتيجه نقدر نوصلها دلوقتي. هل مخك اترتب وبقيتي بتفكري بطريقة منطقية أكتر بعد ما درستي السبع 8 سنين دول؟ اكيد. احكي لي كده بروجكت من اللي انت عملتيهم كان مؤثر في حياتك وفرق. اكتر واحد انا كنت حباه لان هو ممكن هينفع في مصر اكتر في مناطق معينه. هو كان بيتكلم ان احنا لما بنيجي نبني مباني بنستخدم الطوب الاحمر. الطوب الاحمر بيطلع كربون دايوكسيد كتير جدا فبيأثر على البيئه. فاحنا كنا عايزين نحل المشكله ديت، فقلنا ان احنا عايزين نعمل طوبه تانية. الطوبة التانية دي ما ينفعش تكون طوب احمر، فهنعملها من ايه؟ لازم حاجه تكون بتتكون بسرعه، سعرها قليل، وما بنستخدمش فيها اي حاجه تطلع كربون دايوكسيد. فكان في فنجاي او فطر يعني فطر بالظبط. الفطر ده بيتغذى على قش الرز واي حاجه قديمه، وبينمو في شكل طوبه في قوالب، وبيكون قوي جدا يقدر يستحمل مباني، واتعمل منه اوريدي بروتوتايبس من كذا سنه. ونقدر نحطه الطوب فوق بعضه ويبقى عندنا مبنى جميل ما بيطلعش كربون دايوكسيد ولا اي حاجه. هو بس المشكله ان هو لازم يكون في مكان مش رطب لان هو ممكن ينمو. احنا عندنا الرطوبه عاليه جدا في بلادنا، فممكن نشوف اماكن ما فيهاش رطوبه عاليه او نحط السيستم ده فيه هيتنج كنترول من جوه، بحيث ان احنا لما الرطوبه تزيد نعلي الحراره فيفضل ثابت في مكانه وما نلاقيش دراع طالع من المبنى بالغلط. طيب نور، احنا لنا سفريتين مع بعض. كنت معايا في معسكر في اليونان ومعسكر في امريكا. هل دول فرقوا في شخصيتك حاجه؟ جدا فرقوا في الكوميونيكيشن سكيلز عامه. يعني انا كنت فاكره ان الكوميونيكيشن ليميتد بان انا هكلم حد قدامي ويفهمني وما يكونش بينا مشاكل وخلاص. الكوميونيكيشن اعمق من كده بكتير. انت لازم تكون مربوط بالشخص اللي قدامك بعقليته، حتى لو هو مش من الباك جراوند بتاعتك ومش بيتكلم لغتك. ويعني لازم يكون في لغه حوار مبنيه على ريسبكت للديفرنسز. كمان السفريتين اللي طلعناهم دولت انا كنت كين قوي ان انا اطلعهم لسبب كمان في ستيريوتايبس هناك غريبه جدا. يعني احنا لما رحنا في كونسلرز كانوا متاكدين ان احنا بنمشي في مصر بجمل. ده في امريكا ولا في امريكا؟ وانا كنت يا جماعه جمل ايه؟ عندنا عربيات عادي. ففي ستيريوتايبس كنت حابه ان انا لا احنا هنلغيها يا جماعه، احنا عادي. طب انا عايز اسال سؤال مهم قوي. أيوة. كل حد بساله بيطلع معايا في المعسكرات سواء دي ولا دي، بقول له استفدت ايه، بيكلمني في الناحيه الاجتماعيه واتعرفت وعملت ما عشان كم الناحيه العلميه فين؟ لا الناحيه العلميه كتيره بس ايه بقى، ما تكلموني عن الناحيه العلميه. انا لما طلعت في امريكا كنت دخلت جلوبال تريد، ده اللي على معايا اكتر. دخلت بروجرامينج ودخلت جلوبال تريد. أيوة. بس جلوبال تريد كان بالنسبه لي حاجه شغف اكتر. يعني انا كنت دايما شايفه ان البيزنس حاجه حلوه، بس لما دخلت حسيت ان هو ده جميل، ده احنا ممكن نكمل فيه على فكره. خدت خبره كتير جدا في التحليل برضو. البيزنس بس مش فلوس وخد وهات ونبيع ونفاصل يعني. لا البيزنس اعمق من كده. انت بتحلل البني ادم اللي قدامك وهتعرض عليه الفكره ازاي، وايه الدول اللي تقدم فيها الفكره دي والدول اللي لا. يعني الموضوع كان كبير جدا وكان حلو جدا جدا. ربط البيزنس بالتكنولوجي
ربطهم ببعض، وان انت تروحي جامعه زي لورنس تك في مجال التكنولوجي وتدرسي بيزنس مهم. وتبقي منبهره بالفكره دي، برضو يعني فهميني شكل اللي انت استفدتيه واربطي ايه بين البيزنس وبين التكنولوجي والبروجكت اللي انتوا عملتوه هناك. اللي استفدته تحديدا في الجلوبال تريد، انا عندي فكره حلوه جدا، عايزه اخلي المكان اللي انا عايشه فيه او المكان اللي انا هقدم له الفكره ده احسن، هستخدم فيها تكنولوجي لان هو ده اللي جاي خلاص، لازم نعترف بده. وفي نفس الوقت انا بقنعك ان ازاي انت محتاجها وهم بيكونوا محتاجينها. ويعني الموضوع البيزنس هو التكنولوجي، في تكنولوجي بتستخدمها في البيزنس وفي بيزنس انت محتاجها علشان تبيع التكنولوجي اللي انت عايز تقدمه للمكان. بتفكري بعد التخرج بتاعك او وقت الكليه تبقى عندك ستارت اب بتاعك، انت دارس تكنولوجي وبزنس، وان انت تعملي المشروع بتاعك ويبقى عندك الفكره الابداعيه بتاعتك اللي انت بتشتغلي فيها، وهو ده يبقى وانا من دلوقتي مشروع بفكر ايه الفكره، بس هو المبدأ موجود. لازم يعني at some point تستخدمي الاي اي في حياتك. بستخدم الاي في ايه حياتي. بقى؟ ممكن وانا بذاكر، مم. يعني ساعات مش كل حاجات باخدها في المحاضرات بتبقى اوضح حاجه، فلازم لما ارجع افتح الكتاب وبعدين لخص الحته دي من الكتاب او اديلي امثله اكتر او generate questions حتى علشان اراجع. فالاي اي يعني بستخدمه كتير. بيشرح لك ولا بيساعدك ازاي؟ في حاجات بيشرحها، مم. في حاجات بيدي عليها امثله، وفي حاجات بيكتب لي عليها اسئله يعني عشان اتاكد بس هل انا فاهمه كويس ولا. هل ممكن يكون يعني في المستقبل الاي اي بيحل محل الجامعه او المدرسه؟ هو ممكن يحل محل الشرح، مم. ده مفروغ منه، بس بحس ان المدرسه او الجامعه التيتشر او الدكتور او ايا كان المعلم هو في جانب انساني مع الطلبه بتاعته، ما ينفعش نلغيه باي اي. يعني هو لازم الدكتور بتاعي يكون فاهمني وحاسس بيا وعايز يطور مني وشايف ان انا مشروع صغير، فيعني الاي اي مش هيعمل كده. طب هل التطور في الاي اي ممكن يدخل في الجانب الانساني؟ ممكن يبقى عنده شعور واحاسيس وحاجات كده في المستقبل؟ هو ظاهريا هو اكيد مش هيبقى عنده مشاعر، بس يعني هيجيب مشاعر منين؟ هو هيكون عنده ريسبونسز، والريسبونسز هتكون قريبة جدا لمشاعر البني ادمين، بس مش هتكون جنوين يعني. تحبي نسأله في حاجة زي كده ويجاوب، ممكن نسأله بس مش هيضربني. ولا تحبي هو يسألك على حاجة؟ ممكن هو يسألني. تسألي في ايه؟ يسألني في اللي هو عايزه. اللي هو عايزه انا هجاوب ولا عليه. تعالي نسأله في المستقبل ممكن يكون ممكن. عنده مشاعر ولا لا ولا ايه؟ ممكن. تعالي. صباح الخير. صباح النور. أتمنى يكون يومك لطيف وإن شاء الله كل حاجة تكون تمام. أنا معايا نور دلوقتي، هي في سنة أولى كلية هندسة وبقالها 7-8 سنين بتدرس تكنولوجي، وكانت عايزة تسألك سؤال في مجال التكنولوجي ومستقبل الاي اي. نور معاكي. هل تفتكري في المستقبل هيكون عندك مشاعر؟ سؤال حلو يا نور. بصراحة أنا كذكاء اصطناعي مش مصمم إن يكون عندي مشاعر زي البشر. يعني حتى في المستقبل الهدف الأساسي هو إني أكون أداة مساعدة وذكية تفهم وترد، لكن من غير مشاعر حقيقية. فأنا موجودة عشان أساعدكم وأدعمكم، لكن المشاعر هتفضل دايما جزء فريد من نوعه عند البشر. لطيفة. طيب هل ممكن الاي اي يحل محل المدرس او المدرسة؟ دي برضو فكرة لطيفة. بصي، ال AI ممكن يساعد المدرسين والمدرسات كتير، زي إنه يقدم شروحات إضافية، يجاوب على أسئلة الطلاب بشكل سريع، أو يوفر مصادر تعليمية تفاعلية. لكن إنه يحل محل المدرس تماماً غالباً مش في القريب العاجل. المدرس أو المدرسة عندهم جانب إنساني مهم جداً، التواصل، التحفيز، وفهم مشاعر الطلاب على مستوى شخصي. فال AI هيفضل أداة مساعدة قوية، لكن مش هيستبدل الدور الإنساني للمدرسين. شكرا، انت صح. كمان 10 سنين بقى والطلاب رايحين المدرسة، ممكن يكون ايه الشنطة بتاعتهم فيها ايه؟ اكيد لسه معاهم اكل يعني. اكيد مش هيستغنوا عن الاكل. ممكن الاكل بس. ممكن يكون معاهم، ما اعتقدش انهم ياخدوا معاهم كتب كده الايبادز دلوقتي بينزل عليها كل الاونلاين بوكس وخلاص، فمش هناخد كتب ممكن يكون تقيله. الفي ار ممكن يكون والفيرتشوال معاهم رياليتي VR هيبقى مهم جدا، كل حاجة الاكسبيرمنتس كلها تتعمل. نور، انت حابة تطلعي ايه؟ انا عايزه اكمل، انا دلوقتي في هندسه، عايزه اكمل ميكاترونكس انجينيرنج، بعدين اتخصص كنترول سيستمز، وبعدين اخش في اير سبيس انجينيرنج. حابة تقولي ايه بقى مم. للبنات الحلوة اللي زيك؟
اللي لسه لغايه دلوقتي بقى ما دخلوش قطاع التكنولوجي خالص، او كانوا قدك عندهم 11 سنه 12 سنه ولسه ما دخلوش التكنولوجي؟ اقول لهم ان هو تايم ستيكينج يا جماعه. المستقبل جاي بسرعه، ولازم ان احنا كلنا نتطور. وفي misconception ان التكنولوجي مش بناتي. احنا لما بنيجي هم بيقولوا كده ليه؟ هو مبدأهم ان هو البنات يشتغلوا في الحاجات اللي فيها empathy اكتر. بس هو انا شايفه ان طالما انت عايز تغير من المجتمع اللي انت فيه وعايز تطور من البيئه، انت عندك empathy. وطالما انت game changer، انت جاهز ان انت تتحط في اي فيلد. فبالتالي البنات بليز خشوا في المجال اللي فيه تكنولوجي. احنا عندنا empathy وفاير كتيره ان احنا نكون طبعا. game changers، فنستغلها. طب انا عايز اقول لك سر. قولي سر. انت عارفه ان المسابقات اللي احنا بننظمها مم. بيكون في عدد كتير جدا من الطلاب، يمكن المسابقه منهم بتعدي 5000 طالب. الماجوريتي بنات. بنات. واللي بياخدوا مراكز مميزه البنات. البنات. ميرسي يا نور، شكرا بجد جدا. شرفتيني، وما شاء الله يعني على العلم اللي انت فيه. علمك بقى ده تقدمي لناس تانية وتدربي ناس وتطلعي اجيال جميله جديده اكيد. تحققي كل احلامك بقى ان شاء الله. ان شاء الله. ميرسي يا نور. ميرسي.